السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت والحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، شحال هادي ما صورت الصراحه، ما عرفتش شحال هادي مريم، تكون سيمانه ولا ما حطينا شي فيديو. قلتي عليهم وما قالوكش حنا توحشنا. لا لا والله لا، صيفطوا لي في الواتساب، ديال صيفطوا لي في الواتساب وكيصيفطوا لك غير الناس العزاز. تحياتي ليهم كبيرة كبيره، الله يحفظكم، الله يسر اموركم. كما شفتوا جبت لكم واحد ال masque top top للتجاعيد. انا براسي نيت غنديرو، راه مع الكبر بقاو كيبانوا فيا التجاعيد، حيت اخوتي خصنا ضروري نهتموا براسنا، واخا كبرنا راه حنا خصنا نديوها براسنا شي شوية. جبت لكم واحد ال masque زوين، كي راكو دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ مبروك الشتيوه، واخا طاحت غير واحد شوية. مبروك علينا وعليكم الخريف هذا، ياكم الخريف راه داخل الخريف اللي هي وقت التمر. دابا حنا في النواحي الرشيديه وقت التمر اللي هو كيكون الخريف فيها. الله يدخل علينا وعليكم ان شاء الله بالسعادة والرزق والخيرات، وشي الشتا ان شاء الله تكون ديال النفع يا رب العالمين. تحياتي لكم كبيرة كبيرة، شكرا للمتتبعين ديالي العزاز الغاليين، الله يحفظكم. ولا تخليو لي الفيديو يدوز، اشارات يدوزو، وشكرا لكم. شي commentaire زوين من فضلكم الا جات على خاطركم. جيتكم بواحد الماسك اللي هو العلك الصحراوي. البنات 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 البنات، العلك الصحراوي اللي هو هذا كيحيد التجاعيد، كيحيد النمش من الوجه، تيحيد التصبغات وتيشد البشرة. والاكثريه ركزوا ليا على البشرة كيشدها. مثلا الناس الكبار اللي كيبقى كيكبروا في l'âge يبقاو يديروا هذا الماسك هذا باش ان شاء الله الحناك ديالهم ما يطيحوش والبشره ديالهم تبقى ما ترهلش وتبقى مشدودة. اي شوفوا معايا العلك الصحراوي اللي هو هذا، انا خليت واحد شوية باش يبان لكم العلك الصحراوي الحر ديال الصحراء. وعندي الدقيق الابيض اللي هو هذا، هو هذا العلك الصحراوي اللي راني طحنا ونديره في هاد القنينه. والحليب، شنو هو الحليب؟ الحليب ديال نيدو، راني خلطته بواحد الماء دافي وهو باش غادي نخلط الوصفة. كما شفتوا معايا المكونات انا وريتهم لكم. غادي ندير واحد المعلقة ديال المعلقة ديال العلك، هي المعلقة ديال العلك الصحراوي، المعلقة بالقوطه. وغادي ندير نص معلقه ديال الطحين الحلوة الفورس. هذيك الطحين ديال الحلوة كيعاون لينا. الطحين ديال الحلوة المتتبعين راه كيصفي، راه زوين، راه ديروا غير البنات القهوة بالطحين الابيض وتفركوا به يديكم، راه زوين هو يا البنات. تفركوا به يديكم واحد الفركه، راه كيخلي اليدين رطبين وكيرطب اليدين وكيخليهم تيلمعوا. خالتي كيعاون على التبييض ولا لا؟ كيعاون على التبييض. الطحين والقهوة كديريهم غير بالماء، غير كديريهم بالماء. عرفتي نعيمه فاش كانت كتعجن الخبز مع ديما يديها في الطحين وداك الشيء يديها تيوليو مسلوقين. هانتوما كما شفتوا، والطحين الطحين سمحوا لي بقيت مع الطحين والحليب نيدو اللي كما قلت لكم درت واحد جوج معلقات ديال الحليب نيدو ودرتها مع الماء دافي، هي باش غادي نجمع الوصفة. غادي ندير واحد 3 ديال المعلقات ديال الحليب نيدو وغادي نجمع الوصفة بها. نتمنى المتتبعين كما شفتوا. هادي راه مقادير غير ديال وجه واحد، غير وجه، غير وحده. انا درت غير ايام. مريم بركة كنت على ديك الماكينة ديالها فوق. يا الصداع على الفيديو. هانتوما المتتبعين العزاز الغاليين، الوصفة تيخصها تكون بحال هكا، ما تكونش قاصحة، ولي ديروها مطلوقه شي شوية. باش هكا الماسك تينجح معاكم. الا كنتو درتو الوصفة درتوها وهي ثقيلة دغيا الماسك تينشف. الماسك تديروه شوية مطلوق، وكديروا غير واحد الطبقة رقيقه كدهنوها على وجهكم وكتخليوه تيبقى كينشف. ما تخليوش حتى ينشف، غير يبقى كيشد بلاصتو في الوجه ديالكم، وغادي تعاودوه طبقوه على وجهكم مزيان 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 مزيان، وغادي تخليوه واحد نص ساعة حتى المهم حتى ينشف على وجهكم، وبقاو كتماسيوه وكتكركبوه حتى كيتحيد غير بيديكم. راه فاش كينشف كيبقى كيتكركب، تيتحيد هكا كتماسيوه، كيتحيد اي وسخ في الوجه، والبصرة كتجبد وكتصفى. وهذا الماسك هذا راه زوين البنات، جربوه. ولكن الله يجازيكم بخير اللي عطيتها شي وصفه ديرها مرة، جوج مرات، ثلاثة المرات باش كتنجح معاك الوصفة مزيان. ولكن راه من الاستعمال الاول كيبان لك الفرق، هو فاش يبان لك الفرق كملي. هاد الوصفة راها زوينة، كتصفي، كتبيض، كتشد البشرة، كترفع لنا الخدود باش ما تيترهلوش، ما كيكونش داك الترهلات في الوجه، كتحيد لنا داك التكماش اللي كيكون هكا حدا العينين، كتحيد لنا التكماش اللي تيكون حدا الفم. وشكرا لكم. هاد الوصفة ان شاء الله غادي نكمل معكم الفيديو وغادي نديرها، وشكرا لكم على التتبع ديالكم. الله يحفظكم اللي وصل معايا حتى لهنا، يخلي ليا commentaire ويدير like. الله يعطيكم رضا الله يكثر ما تيكونش كاع في الفيديو. وشكرا لكم، تنشكركم بزاف بزاف، الله يحفظكم. وبقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم. نوض البنات، حيدوا العجز. الامهات راه اللي كيدير هاد الوصفات بكري راه والله ما كيشرف، وجهو تيبقى تبارك الله مجبد حتى النهاية. وشكرا لكم، الله يحفظكم. بقى لي الا نودعكم، السلام عليكم.